hello guys, welcome you on my channel عايتب جمال أورجين سبير الإنجليزية channel. Today how to download internet download manager for Windows 10. Internet download manager for Windows 10 for free for life with crack. يعني مرحبا بكم في قناة جيمس بير الإنجليزية. في الفيديو ده هتعرف ازاي تحمل برنامج الانترنت داونلود مانجر لويندوز 10 مدى الحياة. 4 steps to download internet download manager on your PC. 4 steps. First, delete your old download internet download manager. Delete the old one. Second, install or download the program from the link to the desktop. From the link to the desktop, download the program from the link. Third, stop antivirus. Stop wifi connection. Stop Windows security firewall. Stop antivirus. Number 4, you have to install the program as run as administrator. Install as run as administrator and copy the crack from the folder to copy the crack in file location. As run as administrator. Let's start our video now. هتفتح الكمبيوتر زي ما انت شايف كده قدامك. هتفتح الكمبيوتر علشان نمسح البرنامج القديم. هتخش على السيتنج ماشي، وتكتب add or remove program خلاص، وتبحث عن الانترنت داونلود مانجر اهوت ماشي. go to setting add or remove program to delete internet download manager. عشان نمسح الانترنت داونلود مانجر نضغط uninstall. نضغط كده uninstall وتضغط yes ماشي، وتضغط yes وتضغط عندك بقى الايه في الجزء ده delete as full deletion يعني هتمسحه ككل. full deletion it's full. and next and you wait this وبعد ما رسترت الكمبيوتر بتاعك هتروح للديسك سي للكورس سي علشان تتاكد ان البرنامج الانترنت داونلود مانجر بتاعك القديم اتمسح. go to disk C to check that your old internet download manager have been deleted. هنروح لكورس السي لماي كمبيوتر سي ديسك بروجرام فايلز. مش هتلاقي الانترنت داونلود مانجر بتاعك، هتلاقيه ممسوح خلاص. يبقى انت اتاكدت ان هو اتمسح. ستيب نمبر 2 to download the program from the link under the video. يعني تاني خطوة ان انت هتروح لللينك اللي تحت الفيديو علشان تحمل البرنامج. تعالوا نروح لللينك اللي تحت الفيديو ونحمل البرنامج. عندنا الفيديو اهوت، هتنزل تحت هتلاقي اللينك، تضغط عليه تنتظر تنزل تحت جو داون سكرول داون، هتلاقي اللينك اهوت وهتلاقي الباسورد 1 2 3 نحملها زي ما انت شايف اهوت بيحمل. ابتدى يحمل اهوت زي ما انتم شايفين. شو ان فولدر يعني هناخده كوبي، هنفتحه الاول وناخده كوبي على الديسكتوب. كوبي اون ذا ديسكتوب. تفتح ملف نيو فولدر، تنسخه بيست كوبي بيست اهوت زي ما انت شايف كده قدامك اهوت البرنامج خلاص. نروح للخطوه اللي بعد كده ستيب نمبر 3.
3 to stop Wi-Fi connection and to stop your Avast or Avira antivirus and to stop Windows security firewall. يعني تالت خطوة ان انت هتشيل الكابل بتاع الكمبيوتر بتاع النت بتاع الكمبيوتر، توقف النت عن الكمبيوتر وتوقف برنامج الافاست او الافيرا، وكمان هتوقف الامان اللي داخل الويندوز بتاعك. تعالوا نشوف. هنشد كابل الايه؟ الواي فاي بتاعنا. اول حاجة هنشد كابل الواي فاي زي ما انتم شايفين اهوت. هنشد بقى كابل الواي فاي. يبقى طفينا الواي فاي بتاعنا، طفينا الواي فاي خلاص، نو كونكشن زي ما انتم شايفين كده، نو كونكشن. اوكي، جو تو افاست، هتروح للافاست بقى وتضغط كليك يمين، رايت كليك، وتنزل تحت كده على كلمة كنترول وتوقف لمدة ساعة اهو. اوكي ستوب ات. خلاص، بعد كده هنروح للاعدادات علشان نوقف الامان داخل الكمبيوتر. هتروح سيتنجز الاعدادات، تضغط عليها ابديت اند سكيورتي اللي هو التحديث والامان. تروح على ويندوز سكيورتي اللي هي امان الويندوز، تضغط على امان الويندوز. بعد كده اوبن ويندوز سكيورتي، بعد كده امان الويندوز، افتح امان الويندوز تضغط عليها كده. تنزل تحت على كلمة سيتنجز الاعدادات، سيتنجز. بعد كده مانج نوتيفيكيشنز إدارة الملاحظات، تضغط عليها. قدامك 3 حاجات هنوقفهم. turn off the 3، وقفتهم هم. تروح على كلمة فيروس كرييت بروتكشن سيتنج اللي هي اعدادات حماية الفيروس والأمان زي ما انتم شايفين دي كده، ديت نخش عليها نوقف ال3. turn off the 3، turn off the 4، turn off the 4. اوكي، go to virus create protection، firewall network protection. هتروح على كلمة firewall network protection على ديت ماشي، وتقف على دي كده، دي وبعد كده دي، وتقف عليها كده turn off. وتروح على الفايروول بردك على الجدار الناري دي، تقف عليها تطفي رقم 2 زي ما انتم شايفين مطفية. فايروول برايفت نتورك turn off. بابليك نتورك turn off زي ما انتم شايفين كده. الفيروس ريت بروتكشن زي ما انتم شايفين كده هتبقى مطفيه. خلاص، ستيب نمبر 4 to extract the program and begin to install it as administrator run as administrator. يبقى الخطوه رقم 4 ان انت هتروح للملف اللي على الديسك توب وتفك الضغط من عليه وتفتحه كران از ادمنستريتور، تنزل البرنامج كران از ادمنستريتور. قدامك اهوت الفولدر، تعمله اكستراكت، تضغط على كلمة اكستراكت هير والباسورد 1 2 3، الباسورد 1 2 3. اوكي، زي ما انت شايف اهوت اتفتح معاك. تفتح اول واحد، تضغط على دي run as administrator، تسطبه كران as administrator. هنختار اللغة choose the language. اوكي، next I agree، next finish. اوكي خلاص، زي ما انت شايف كده تقفل بقى البرنامج، تقفل كل حاجه كده، تقفل كل حاجه خلاص، وتخرج من البرنامج، من هنا تعمل exit. خلاص،
Step number 5. Step number 5 to crack it. To crack it and patch it. To copy the patch from crack folder number 2 and to copy it and to paste it in file location and run as administrator. يعني هناخد الكراك في فولدر الكراك، هناخد الفولدر رقم 2 هننسخ منه الباتش وهننسخه في فايل لوكيشن داخل المكان بتاع الانترنت داونلود مانجر. تعالوا نشوف ازاي. هندخل على الفولدر بتاعنا. ماشي، كلمة كراك اهيت، الكراك اهيت، نضغط عليها. فولدر نمبر 2، فولدر نمبر 2، وناخد باتش نمبر 1. كوبي ات، نروح على كلمة انترنت داونلود مانجر ونختار فايل لوكيشن، اوبن فايل لوكيشن، ونضغط بيست. كونتينيو، نزل اهوت run as administrator. batch then batch. زي ما انتم شايفين البرنامج نجح اهوت خلاص. اكزت، نطفي كل حاجه. ماشي، يبقى احنا كده عملنا الكراك للبرنامج. نروح لجوجل كروم، جو تو جوجل كروم، هنعمل بقى انيبل. هنعمل انيبل، هتروح للثلاث نقط اللي فوق، بعد كده كلمه سيتنجز، الاعدادات، اكستنشنز، وتعمل له انيبل اهوت وتطفيه، ترجع تشغله، تفتح صفحه، تبتدي توصل الانترنت. هتبتدي ان انت بقى تشغل الانترنت. ماشي، وتشغل اي فيديو، تشغل اي فيديو اهو. تقدر تحمل اي برنامج دلوقتي، تقدر تحمل كل حاجه خلاص زي ما انت شايف اهو. خلاص. Thanks guys and please subscribe on my channel to get all my videos and please give me your feedback in the comments. يعني شكرا لكم، وقولوا لنا رايك في الكومنتات، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.